السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ توحشناكم، تعطلنا عليكم شويه. اليوم واحد الفلوق زوين، خريجه بليتو، خريجه غتكون غزاله. انا راه غير كتبان لي الشمس وكنتصر دابا غادي نمشي لواحد الطبيعه زوينه. المهم خرجنا من هنايا، غادي نوريكم واحد البلايصه زوينه كنمشي ليها. غير كتبان لي الشميشه نقلع على كندير الديبار ليها، صراحه زوينه غتعجبكم. بالنسبه للناس اللي ساكنين في بارشيد غنقول لهم فين جات. كتبداي غادا كتشدي لوطوغوت، ما بعيداش بزاف، راه ابي الا بغيتي تمشي ميم با شي دي مينوت هكاك منها، بنادم يسرح رجليه منها. مي الا كان انسان غادي يهز معاه الغدا ولا شي حاجه هكا، يعني ما يقدرش يمشي ابي هذا. ولكن الا كانت الطوموبيله غتجي احسن الصراحه، وزوينه بزاف غتعجبكم. زعما بلايصه خاويه وكتجلسوا على راحتكم اليز، وكتنساو شويه الهموم وكتخرجوا من الحجر الصحي. كنتمناو غير ما يشدوناش البوليس. يلا وخليكم معنا، حنا غاديين هنا غنوريكم ملي غنخرجوا. دونك هذه هي الخرجه. المهم هو الديبار من هنايا، كاين المنتزه. الناس ديجا خارجين لانه الشميشه بنادم عرفتي مع البرد قهروا، مع الشتيوه تبارك الله كانت هاد السيمانه زوينه صراحه. ايوا والناس راهم خارجين. غنشوف ديك البلاصه اصلا واش جالسين فيها الناس ولا. شوفوا الخضوريه زوينه بزاف البنات، كتحمق. انا من النوع اللي عزيز عليا الربيع، كنحمق عليه صراحه، ما كاينش اللي ما عزيزش عليه صراحه. دونك هنا فين كنتريني. الا كنت غادا ندير الا كنت غادا نجري ولا ندير لا مارش، هنا فين كنجي. يعني المره الجايه غادي ندير لكم غنديكم معايا فاش نكون كنجري. هنا كاينه لا ميزون ديال هيونداي، اللي بغى يجري يجي يشري شي طوموبيل. علاش لا. المهم هانتوما غاديين معنا. يا سلام، كاين البراج. ايوا كنتمنى ما يشدناش صراحه. هكا دوك واحد جوج حليوات خديناهم باش نشربوا قهوتنا انا وخويا. قبيله طاحوا ليا كره خسروا. هذا الباربه شتي، نشوف واش كيبان لكم. هذيك بابا شتي. الجو زوين صراحه. انا ما عرفتش هذيك البلاصه بالضبط هذا العام، يلا اول مره غادي نمشي لديك البلاصه، ما عرفتش واش نايض فيها الربيع واش باقا ما ناضش فيها، والله ما عرفت زعما. يلا غادي نمشي ونشوف. ممكن نطلعوا في ديك القنطره، هي قريبه ما بعيداش بزاف. شوفوا الخضوريه كاينه تما. كطلعوا فوق هاد القنطره. انا ملي كنكون كنجري كنجي حتى لهاد القنطره هادي، بارفو زعما كنفوتها، ولكن لا بليبار دو طون كنوصل حتى لهنايا صافي. ايوا عندك يكون جاي شي حد، شي ناس ديجا كيجريو هنايا، عرفتي زوينه صراحه. واخا شتي هما الناس تو دغوا.
شوفوا الجو شحال زوين من الفوق كيفاش كتبان. هو منظر غزال صراحه، قلت لكم باش تشوفوا. سي مانيفيك فريمون، سي مانيفيك. شوفوا كتبان فحال الزربيه. ها نوريكم بلاصه فين غاديين. راه ديجا الناس كيتغداو تما. كيحسب لي انا اول وحده غادي نجي زعما نعيق بهذا العام الساعه. عرفتي راه ملي كيولي زعما الربيع بزاف راه ما كتلقيش بلاصتك. غير دابا زعما راه قلت زعما نجي انا الاولى ساعه قول لي منين. واحد الريستورون كنمشيو ليها تما صراحه هي زوينه اللي بغى يمشي ليها. ازيد اسباس الناس كيعرفوها تقريبا. انا باش عرفتها حيت كنت كنجي لديك الريستورون كيبانوا لي الناس جالسين هنا، وقلت شي نهار غادي نجي حتى انا. الناس جالسين ها هي، هما الناس كيتغداو. شفتوا بحال هكا كتجلسوا تحت شي شجره بحال هكا كتغداو. الدراري كيلعبوا، كاين ليسباس فين كيلعبوا الدراري. ها هما الناس اخرين كيجيبوا جايبين طبيله تبارك الله. عرفتي واحد المره جينا لقينا الناس يلاه ضربوا واحد القصريه ديال الكسكسه. عرضوا علينا كليناها معاهم داك العام. كانت معايا لوستي وكانت معايا عكوستي وقيله وما اظن كنتش عاقله. المهم قلبوا على شي بلايصه. الناس جالسين هنايا ديجا. هنايا هاد البلاصه زوينه. ها هي بلايصتنا شجيرتنا. ها هو الطواجين حاطه حدا رجليا. ها هو الطواجين غادي نهزوه. الدراري راهم الدراري راه كيلعبوا. عاجبهم الحال صراحه. الجو زوين. مالك يا يحيى؟ اوه بسم الله. غنوريكم هنا لاسباس شحال زوين بزاف. غادي يعجبكم الحال. بالنسبه اللي بغى يجي هنايا يجي صراحه زوينه بزاف والله. كتشم الهواء نقي وكتشم هي لوطوغوت. بياج بلوتو راهي ها هو نقربو لكم. شتي هو قريب ما بعيدش بزاف. مالك يحيى مالك؟ ولدي عجبو الحال. قال لك ماما نبقاو نجيبو لها يوميا. قلت لي ما نخدموش. احنا بدينا كنحطها في الرحال. المهم غنبقى تنحط هادشي نقادو ونرجع ليكم. ولدي عاجبو الحال. كنصور في ولدي كيطلع في الشجر. انا متسلقه الجبال. عاجبو الحال والله. الا زوينه البنات اللي بغى يجي تقدروا ديروا فيها حتى الزعلوله. واحد المره جيت درت زعلوله وما عرفتش واش في هاد الشجره ولا شي شجره اخرى. نسيت ما جبتش معلقه، نسيت ما جبتش موس، قطعت الخبز غير بيديا، نسيت ما جبتش لي كوبلي فاش نحط المناضه. المهم خرجه على غفله وصافي. بلا الناس جالسين كيتغداو تما. نجلسو نتغداو من بعد غنصور لكم. البنات من بعد ما تغدينا وارتاحينا دابا غنشربوا قهيوه. جبت مع واحد دو كاطو صغار صراحه.
ماشي دي كاطو صغار مي شويه كبار. نشربو بهم قهوه مسوسه صراحه. عصات قهوه وجبتها معايا في الترموس، هي غادي دابا نحركها. زوينه صراحه، نشدو بها الستون والحلزون. المهم هانتوما معنا، خليكم نخوي قهوه ونرجعوا لكم. ها هي دابا قهوه. Maman, je veux gâteau, s'il te plaît. ها هو واخا ولي واخا، شفتها. ها هي قهوه تشهيتها لكم صراحه غزاله مكشكشه. نشربوا قهوه ونرجعوا لكم. البنات ها حنا غاديين صراحه. الرجعه الصراحه كتكون شويه صعيبه، كنكونوا جايين فرحانين وملي كنبداو غاديين الجو كيكون مزوينش. كنهبط ما كنكرهوش من نحيدو من هاد البلايص، بلايص زوينين والله. الا واخا هكاك دوزنا غير شي ساعتين ولا ساعتين ونص بحال هكاك، ولا شي 3 سوايع هكاك، والجو زوين حق الله. الناس باقيين جالسين كيديروا الكوتي ديالهم صراحه. باش كتعرفي هادي غير ملي كتجي لهاد ازيد اسباس ملي كتجي ليها كتشوفيها بارازار. كيوليو الناس كيجيو. في مره انا جيت باش عرفتها لانني كنت جايه ولا نشوف الناس جالسين ولا نولي نجي ليها صراحه زوينه. كنصحكم تجيو ليها الناس ديال برشيد، الناس ديال كازا اللي بغا مثلا يجي هكا. سورتو المنظر من فوق القنطره زوين. المهم بقى ليا الا نودعكم نقول لكم باي باي بسلامه عليكم. ها هما راه الا لاحظتوا راه كيبان برشيد من هنا، راه كتبان المدينه هي شتيها قرب عليكم. شوف والجو زوين مورا سميتو صراحه غزال من فوق القنطره. انا غنحل غنوريكم. يا سلام يا سلام يا سلام. ما بقى لي الا نودعكم البنات. ما تنساوش الاشتراك في القناه، ما تنساوش الانضمام الى العائله ديالنا الصغرى وبكم باش غتكبر. الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.